أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله يا الله، وبنبوتك يا محمد صلى الله عليه وسلم. يا محمد صلى الله عليه وسلم. يا محمد صلى الله عليه وسلم. وبولايتك يا علي